على الظلم، انتصاري على الفوضى المحيطة به، انتصاري على الفتن، انتصاري على أصحاب المغامرات. نحصد حصادا عظيما في بلادنا. أشكر الله كثيرا من أجل تشريفكم لنا، أشكر الله كثيرا من أجل دوركم العظيم الذي تقومون به في هذا الوطن، أشكر الله كثيرا من أجل جيش مصر العظيم، أشكر الله من أجل شرطة مصر الوفية. أيضا أصلي ونصلي جميعا ونطالب الله جميعا وندعو الله جميعا من أجل رئيس بلادنا الرئيس عبد الفتاح السيسي الذي نرى أنه قاد الوطن ويقوده في منعطف خطير ويخرج به بإذن الله آمنا، إذ نزرعه زراعة جيدة في أوطاننا فتقوم قيامة الزراعة حصادا عظيما نستمتع به مع المسلمين